كل مساجد وجوامع السعودية بلحظة واحدة تصدح منابرها في خطبة يوم الجمعة: يا عباد الله، احذروا تنظيم السرورية الإرهابي. هي ليست المرة الأولى، إذ سبق لولي العهد السعودي محمد بن سلمان أن اعتبر السرورية ابنة الإخوان المسلمين وأنها الأكثر تطرفاً في الشرق الأوسط. إلا أن توجيه وزير الشؤون الإسلامية في السعودية عبد اللطيف آل الشيخ خطباء الجوامع بتخصيص خطبة الجمعة في يوم موحد للتحذير من تنظيم السرورية والتشديد على الخطباء لتوضيح الآليات السرية لعمل التنظيم، وعلى رأسها تحريض الناس على الخروج على ولاة الأمور وتفريق جماعة المسلمين وبث الفرقة بينهم ونشر الحروب في بلدانهم، ما أثار سيلا من التساؤلات عن التنظيم وعن توقيت التحذير، ما يشي بنية السعودية دحر السروريين تنظيما وفكرا نهائيا من البلاد، رغم أن بداية الطلاق بين الحكومة السعودية والسروريين كان مع دعم الحركة لصدام حسين وانقلابها على السعودية عند غزو صدام الكويت عام 1990 ثم السعودية، لكنهم عادوا لإعلان البيعة للسعودية مع انهزام صدام قبل أن تتتالى الأحداث ليعودوا عن بيعتهم ويهجروا بيت الطاعة السعودي، فباتوا أتباع قطر وأكبر أعداء السعودية. فما هي الحركة السرورية ومن أسسها وما أهدافها؟ مدرس الحساب. في عام 2018 بدأ أن السعودية لم تعد تتحرج من إعلان كل ما يؤرقها من حركات الإسلام السياسي وأكثرها خطراً عليها، فظهر اسم تنظيم السرورية كأكثر التنظيمات الإسلامية إثارة للقلاقل والإشكالات وزعزعة أمن المملكة. فكانت صحيفة تايم الأمريكية منبر ولي العهد محمد بن سلمان ليقول أن تنظيم الإخوان المسلمين هو الأب الشرعي لجميع الحركات الإسلامية في العالم، لكنه عاد ليخصص أتباع السرورية بأنهم الأخطر على الإطلاق. فالسعودية كانت مهد تأسيس الحركة السرورية على يد مدرس حساب ينحدر بأصوله من سوريا يدعى محمد سرور نايف زين العابدين. ورغم أن محمد سرور المولود في درعا السورية عام 1938 كان يعمل في المرحلة المتوسطة من المعاهد العلمية التابعة لجامعة الإمام، ولم يدرس العلم الشرعي دراسة منهجية في أي مكان، إلا أنه اعتنق أولا الفكر الإخواني في مرحلة مبكرة من عمره، وعندما قدم للسعودية ليعمل بصفته مدرسا للرياضيات استشعر أن العمر السياسي لجماعة الإخوان في السعودية سيكون قصيرا، وأن كل المؤشرات تؤكد عدم انسجام السلطات السعودية مع أي من حركات الإسلام السياسي، ما حدا بمحمد سرور في ستينات القرن العشرين تأسيس طرح جديد يزوج بين العقيدة والسياسة، لكن مع إعلان الانشقاق عن جماعة الإخوان مع جعل العقيدة أولا وإسباغ البعد السياسي عليها كشرط ضرورة لا يكتمل إسلام المرء إلا به، ويسمونها الحاكمية. وقد بدأ سرور بالفعل دعوته في منطقة القصيم، حتى أن مفكرين إسلاميين رأوا أن محمد سرور جمع بدعوته بين عباءة الشيخ محمد عبد الوهاب وبين بنطال سيد قطب، حتى غدا سرور أهم وأبرز مرجع حركي للشباب الصحوي السعودي من خلال إمساكه بكتاب التوحيد باليد اليمنى والضلال باليد اليسرى، أو من خلال قيامه بعقد قران بين الوهابية والقطبية. وفي أواخر السبعينات بات لحركة السروريين زخم كبير بين السعوديين، فوجدت آذانا صاغية وأصداء واسعة خاصة بين الشباب الذي كان يبحث حينها عن ما قد يكون طرحا سنيا ثوريا قادرا على مواجهة الطرح الشيعي الثوري القادم من إيران بعد نجاح الثورة الإسلامية على يد الخميني عام 1979. وفي الثمانينات تمكن السروريون من اختراق كل الطبقات السياسية والدينية والاجتماعية والاقتصادية بالسعودية، إذ تبنى الحركة كثير من الدعاة والمعلمين والقضاة الشباب، كما أنهم اخترقوا حتى المسؤولين في وزارة الداخلية وجهات حكومية أخرى. وقد تجلت صولة وجولة السروريين في السعودية بتكليف محمد سرور نفسه لتأليف كتاب يهاجم به الثورة الخمينية
وقد صدر هذا الكتاب تحت اسم وجاء دور المجوس. وحينها استخدم محمد سرور اسما مستعارا، فألف الكتاب باسم عبد الله غريب جراء مخاوفه من انقلاب الحال يوما لصالح الثورة الخمينية، فيما كانت الحكومة السعودية حينها تتبنى السروريين بقناعة تامة بأنهم تيار سلفي يواكب توجهات الدولة السعودية السلفية، ما أعطى كوادر هذا التنظيم في الثمانينات حرية في الحركة والدعوة والقدرة على اجتذاب الشباب حينها وأدلجتهم. وقد انتهى الحال بالسروريين أنهم دخلوا معركة وصراعا فكريا مع الإخوان، انتهى بانتصار السروريين ليتصدروا المشهد الديني في السعودية حينها. هوى صدام والانقلاب الأخير. قبيل حلول العام 1990 وغزو صدام حسين للكويت، بدا ميل الحركة السرورية لدعم صدام في خلافه مع دول الخليج العربي، حيث شعر السروريون بانتشارهم وكثرة أتباعهم وتأثيرهم بالرأي العام، ما حدا بالدولة السعودية بداية إظهار الحزم مع الحركة السرورية وتوقيف وحبس عدد من رموز الحركة. إلا أن انهزام صدام بحرب الكويت بعد تحالف دولي ضده أعاد السروريين إلى حظيرة السعودية مجددا ليعلنوا البيعة مرة أخرى لولاة الأمر في السعودية التي وافقت على إعادة المياه لمجاريها مع الحركة السرورية، ولكن بتحفظ هذه المرة مع محاولة احتواء أتباعها، خاصة وأن مؤسس الحركة محمد سرور كان قد غادر إلى الكويت ومنها إلى بريطانيا في عام 1991. وهناك في برمنغهام أسس مركز دراسات السنة النبوية، وأصدر من هذا المركز مجلتي البيان ومجلة السنة التي كان مريدوه يهربون أعدادها إلى المملكة وبقية الدول العربية. ومع بدء أحداث ما بات يسمى الربيع العربي، ظهر عقد القران الجديد بين السرورية وحركة الإخوان المسلمين، ولكن هذه المرة بتمويل ودعم قطري كامل، ما حدا بجماعة السروريين دعم وصول الإخوان المسلمين للحكم في كل الثورات العربية، غير أن فشل الإخوان في مصر وثم في تونس والحرب الأهلية في ليبيا وفشل جماعة الإخوان في سوريا جعلت من قطر تحاول التنصل منهم وقطع التمويل عنهم خوفا من انقلابهم عليها، رغم أن مؤسس الحركة محمد سرور كان قد ترك بريطانيا فجأة واتجه إلى الاستقرار في قطر، حيث وافته المنية فيها عام 2016. وأنت برأيك لماذا عادت السعودية اليوم لتعيد حملتها ضد السروريين تحديدا؟ وهل ما زالت أفكار سرور تشكل خطرا على أمن المملكة رغم كبح جماح التنظيم فيها منذ سنين؟